ايه دوك نديرو شيخ. انا نشوف الشباب هذا، الله يبارك فيكم، النشاط الله يبارك. واش راهم يديروا لهنا؟ راهم يستعدوا. هذا راهم يستعدوا يديروا تجهيز الطاولات للافطار. هذا هو. راهم متحمسين الشباب تقريبا ساعه. شفت، الله يبارك ها. الشباب ربي يبارك واعي. تاع مناسبات. شفتها. كاين كلش. الشباب اعطي له فرصه برك. أعطي له فرصة اعطي له برك، قيمه. اهتمام برك. اعطي له قيمه. اعطوا النقطه، اعطوا الانطلاق برك. ايوا، قوم بيه قوم بيه قوم بيه. نعم إيه. شفتها، وكل ما كنت نهضر معاهم كل حابين يديروا خير، الله يبارك، حابين يطلعوا. متحمسين نشاطات تاع كرم، تاع جود، تاع الله يبارك. الكبار هذو. هذو ديرك ساعه. نعم. ما شاء الله، الله يحفظهم، ما شاء الله. الناس اهل الخير تاع مبادرات. ربي يبقى عليهم الستر، بصح ثاني وكاين توجيه تاعكم الشيخ. في ناس لازم احنا والله احنا رانا كما نقولوا احنا نعطوا لهم اشاره برك، فاهم؟ هما من باب الاحترام، من باب التقدير، فاهم؟ هما يديروا مبادرات وحنا نسعفوهم برك، نوجهوهم ونزيدوا توجيه، يعطيك دعم من مال. شوف فرصه، شوف طفل صغير، شوف الله يبارك. نعم، الدعم يعاون باش المعنوي. يقدر يعاون باش هذا عمال يقدر. الاولاد الصغار. يبارك الله. البنات كانوا يجيبوا يحضروا ويهيئوا شفتها؟ المأكولات، مشروبات. ما شاء الله، ما شاء الله. والله ربي يبارك. هذا بين كوندا، هذا كوندا. نعم، هذا بالعباس. العباد تقول له بالعباس بتكون كوندا. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، الله يبقى يستر ان شاء الله. هو الحاج عبد اللطيف من هيتا. هذا عبد اللطيف هو الرئيس، هذا هو رئيس العمده. الجمعيه. رئيس الجمعيه ورئيس الزوار. الناس طيبين، الناس متواضعين، الناس اهل خير يعني، نعم، دار كبيره معروفه مشهوره، مجاهده مناضله. الله الحاج يبارك. ابراهيم. ايه، الحاج ابراهيم، ربي يرحمه ويرحم جميع الموتى. يعني معروفين مشهورين، اعيان من اعيان المنطقه. وتوحشنا هذه توزه تاع بكري. نعم، لا لا، مليحه مليحه هذه، تجيب خويا حوايج اخرى ان شاء الله، فهم؟ ان شاء الله مليح. هذه ان شاء الله تكون فيها روح التنافس، روح الرحمه، التعاطف، التآزر، التكاثف. على الاقل. الشباب هكذا يتعاونوا، تكون مبادرات خيريه. على الاقل الشباب يتعلم هذو اللي راهم شويه خارجين لا الطريق. والله، نعم، بارك الله فيك، والله الشباب تلقى ما يصليش، بصح مبادرات تلقى واجب. الله يبارك، ما والله شاء كان الله. الجماعه هنا تلقاهم ربي يهديهم، احنا نتمنوا لهم يعني فيهم الخير. مثلا طيبه، فهم؟ لازم يلقاوش برك الاخر. وان شاء الله هذو بذا كما قلت انت بذرة تاع خير، رجعونا فيهم، يعني املنا فيهم ان شاء الله رب العالمين يعدوا البلاد ان شاء الله، ربي يجعل الله يحفظك، ما شاء الله. وكانوا يحضروا لنا الطاولات، ما شاء الله. شكرا. المبادرات يجي غير خير، يعني نقول لك روح روح روح. راك في كاع شو هنا؟ واش راكم ديروا؟ راكم تحضروا؟ ربي يقدركم، راك ديروا افطار جماعي ان شاء الله. ما شاء الله الشباب تاع بير وقصايع ناشط، ربي يحفظكم وربي يعاونكم ان شاء الله، الله يجعلها في ميزان الحسنات ان شاء الله. شكرا.